هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا، انا اخوك. يا هلا. السلام عليكم. هلا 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 تفضلوا يا شثير، الهلا يا هلا، حيا الله من يانا، حيا الله من يانا. عليكم. هلا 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 هلا، تفضل تفضل. يا هلا يا هلا، حيا الله من يانا، الله بالخير الله بالخير. الملعب وين؟ الملعب طيب. حجي شنو تلعب حبس؟ اها، حيا الله من يانا، حيا الله من يانا، هلا بيكم هلا بيكم. نورتونا نورتونا نورتونا. يا هلا يا هلا، حيا الله ويانا، يا هلا يا هلا، جيب الماء جيب الماء. يا هلا يا هلا بيهم، يا هلا رحم الله وجهك. يا هلا بيهم، ويا هلا وهلا بيه وهلا بيه. باليمنى باليمنى. والله شباب هالوقت ما يعلمون. صغير ويتعلم حجي. اي عود كبير. هلا هلا بيهم هلا بيهم يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. حجي طبعا يوم احنا جيناك على مود نبارك بزواجك ان شاء الله. غصبا عليك حجي، احنا نفتخر بك، يعني انت بهذا العمر وتزوجت. غصبا عليك. حجي ان شاء الله ذرية صالحه لك. غصبا عليك حبيبي. حجي والله ما اتقشمر وياكم. ليش ما؟ لا عادي عادي. غصبا عليكم عادي. زهبونا العشاء، زهبونا العشاء يا شباب، زهبونا العشاء يا ولد. شو السالفة؟ ما ادري شو السالفة، احنا جاي متهزني يعني واحد يهينا هنا، غير جاي مبارك الحجي، والله ما يصير. الامية انت ما تعرف ايش كثر يلغى. 1 2 3. يا هلا يا هلا يا هلا، جيب لهم العشاء. طبعا هذا مو عشاكم. لا حجي عشاي. تفضلوا تفضلوا. كله خير وبركة حجي. غصبا عليك. يا هلا يا هلا، الف عافية الف عافية الف عافية. اكل عمي لا تستحي. جاك الحجي. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. طبعا هاي روبه زبادي من النوعية الجيدة، بس اكل عمي لا تستحي. عمي والله شاكر ما مستحي. تفضلوا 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 تفضلوا. طبعا الطماطم مال الصبح هاي مال العلوه. اي. اكل عمي لا تستحي. حجي جاي ياكل والله جاي ياكل. ها الف عافية هذه علوه. الف عافية. انا مو قلت لك ما نجي. طبعا الثمن بس مكفي، هذه الدرجة الاولى. بس اكل عمي لا تستحي. والله جاك حج. هلا بيهم هلا هلا بيهم. الا لنقي ما احكي لك عنه مال دياله، بس اكل عمي لا تستحي. يا هلا يا هلا بيهم يا هلا يا الصينية، صينية من هالدرجة المعادلة الاصلية. اكل عمي لا تستحي. حجي هسه جاي ياكل والله والله على جاي ياكل والله. ليش؟ شنو مين شنو؟ على صوت شنو؟ هاي جاي. اكل عمي لا تستحي. حجي تدري الفقرة شنو هي؟ انا راح اقول لك شنو هي. تعال عمي تعال، ولك تعال، ولك وين رحت تعال؟ حجي طلع طلع طلع. حجي صاحبي يمكن دعم. ولك انا ايش قلت له انا؟ اكل عمي لا تستحي. يا معود بس هاي شوية. ما اريد. يعني هسه انت هناك بيت ذاك المشعول ما اكلت، الدور مسوي حادث وهم ما تاكل؟ ما اريد لحبت روحي بعد ما اكل سنة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة دكتور. شلون صار النبي؟ والله دكتور اريد اشكي لك، يعني ما جاي ياكل، يمكن صار عنده حاله نفسية من الاكل. لا ما يصير، لازم تاكل على مود الدواء ياخذ مفعوله. حلق لي مغذي مده سنة بعد لا ما اكل. لا مغذي ولا، بس هاي شوية دكتور انا هسه قنعان. يلا قنعه واذا ماكو ما اجيب لك مغذي. اروح لك فدوه بس هاي شوية معود ما اكل انت. اكل اكل. هسه انا اكل. الحمد لله على السلامة. هلا. اكل عمي لا تستحي. عمي وراي. ايش قلت له انا؟ اكل عمي لا تستحي.